الحين راح نعلمكم كيف طريقة تنظيف الماكينة بنفسها اللي هنا هذا الطرف. ايش اللي يصير؟ اول شيء لازم نسكر المكان كامل بالكيس احتياطا لا يروح وسخ اكثر عن اللازم داخل. اوريدي يعني الواحد يقول ان خلاص الماكينة لازم نغير آيل، فليش محمد مسوي ذي الحركة؟ هذه بس الاحتياط الاكثر. يعني الواحد لما يشتغل على مرة واحدة، كل شيء بطريقة مرتبة ونظيفة وبالسيفتي أهم حاجة. فنبدأ ننظف هذه الأوساخ اللي هنا موجودة، اللي هي مال السيليكون القديم، ونجهز المكان لتركيب الماكينة فقط. وحاول لما تشتغلوا تطلعوا هذه على برا علشان الوسخ اللي موجود ما يروح داخل، يكون طالع برا. ويلا تابعونا. يفضل هذا الاشغال ما تكون مستعجلة، يعني سريعة بسرعة على راحتك تشتغل. يعني اذا ما خلصت في يوم واحد الشغل عادي تحطي له يوم الثاني، ولا هو كل الشغل اذا كان مال بسرعة تقدر تخلصها في يمكن اقل حاجة في ساعتين 3 ساعات. أنا تعمدت أصور لكم اللي هو أنظف يعني جهة واحدة، تعمدت علشان أراويكم الفرق بين المكان اللي نظفته وبين المكان الوسخ هذا، لأن لازم يكون كذي نظيف. بعد التنظيف إن شاء الله راح تشوفوا كيف أجهز لكم وجه عشان ما نطول الفيديو. الحين أخواننا نحن جهزنا البستن مع جهزنا الهيد مع البستن. الحين دورنا نجهز المكان هذا، منظفينه خلاص. وعندكم بعد اشترينا نحن اللي هي السيلات من وكالة. بس الفكرة ايش هي؟ الفكرة طريقة تركيبهم، راح اخبركم كيف طريقة تركيبهم هذه ان شاء الله. الحين طريقة تركيب السيلات للهيد نفسه اشتريناها من وكالة طبعا، ونظفنا هذا المكان كامل جاهز خلاص. ما في عندنا الحين اللهم الا تركيب، بس قبل التركيب لازم نركب سيليكون خفيف هني ونحط عليه. وتابعونا طريقة التركيب وبعدين كيف ندخل الهيد عليه. اول شيء نحط سيليكون، بس الفكرة انه هيش هذا يكون شيء قليل، يعني لا تحطي زيادة، شيء خفيف جدا، لانه هو اصلا موجود عندك مال وكالة، بس هذا مجرد يساعد عليه. وحاول انك ايش لا تحطي داخل هني، حاول حطي فقط خارج. شوف كل ما قل كل ما كان افضل. في ناس يقول لا كل ما كان اكثر لازم يكون كذي زيادة عشان يكون افضل. لا، هني هذا الجهة هذا المكان خصوصا هذا هنا ما لازم يكون واجد، يكون خفيف، لأن هنا الحرارة قوية تكون، وما نريد يكون أي شيء يخرب على الهيد أو الماكينة نفسها. بس مجرد حاول إنه يكون قليل وتنظف باستمرار في المكان. أول شيء أهم شيء نظيف، ثاني شيء يكون شيء قليل تحطي بس سيليكون. الحين نبطل. وعلى فكرة حتى السيليكون نفسه راح نحطيه عليه.
واحد ركبناه وباقي الثاني. هذا ما اسمه هذا الجازجت، بس بعدين بنعدل في المونتاج. سيليكون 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 جازجت هو. شوفوا اخواننا، نحن الحين ركبنا وخلصنا، لكن لا، في خطوة ثانية نسوي مرة ثانية في سيليكون مرة ثانية عليه، بس يكون شيء خفيف. لو تلاحظوا بس شيء قليل انا اسوي، لانه هو كذي مفروض، يعني ما تزيد اكثر عن اللزوم. تركب وتنظف اذا صار زيادة، يعني في هذا الحواف لازم يكون ما في شيء زايد. يا حبيبي، بدل هذه دراجة زين ما تبيعها. اي دراجة؟ هذه ليش ابيعها؟ استنى بانجي جديد. هذه جديدة حبيبي. جديدة أكيد. ايوه من زمان كانت موجودة من زمان. ايوه، ترى البانجي كل ما انت تصلحه كل ما تسوي جديد يستوي، كل ما تسوي سيده يستوي اجدد، يستوي اجدد كذاك. ما في بانجي جديد من وكالة خلاص، لان كل البانجي هذه هي اكثر شيء. ايوه واحد باعيته. ها ايوه كذي جاهز، خلاص جاهز. الحين لازم نركب البستن والهيد نفسه. اعذرونا اخواننا، في ملاحظة، انا اول ما ركبت الماكينة وخلصت لاحظت اني ما مركب هذه الاشياء، اضطريت اني ابطل الماكينة من اول جديد واصور لكم هذا المقطع، والباقي كله نفس الشيء ما في فرق، بس اهم حاجة هذه تركبها هني. المشكلة اللي حاصل ايش، ان انا انشغلت في التصوير واركب الماكينة. انا قبل كنت ما اصور، اركب ماكينة واصلح كل دراجاتي بس ما اصور، بس هالمرة التصوير هو اللي خلاني انسى هذه القطعتين اركبهم. على العموم راح اخبركم طريقة تركيبهم، هي ما صعبة، بس اللهم تسوي سيليكون من الداخل اول شيء، بس حاول كثر سيليكون لان هذا هو اللي يعزل الماء بين الماكينة وبين البستن وكذي. من الوكالة مركبينها، كما خبرتكم اني نسيت اركبها، فكذا اضطريت ابطل الماكينة كاملة اول جديد. فخلوا هذا الشيء دائما عندكم وملاحظة موجودة معاكم علشان لا تغلطوا نفس الغلطة. وهذه واحدة ركبناها، والحين الثانية. شوف، هو الغلط دائما واحد إذا يغلط يكون هذه هي سبب تعليمه في الشغل هذا كامل. كذي خلصنا وركبناها، كذي نحن جاهزين. شوي نعطيها من الخارج سيليكون.
أماكن إذا كان في أي تسريب أو أي مكان ما راكب سيدة سيليكون يكون نضمن فيه، يكون شيء مضمون 100%. كذي هذا جاهز، يلا للتركيب وكملوا الفيديو كما هو. الحين دورنا نركب. شوفوا لاحظوا هذه بسهولة تطلع وتدخل، لأن نحن ايش مسوي الكليب هذا الصوب مثل ما خبرناكم ركبنا. الحين طريقة التركيب. نسينا شيء أهم حاجة اللي هو هذا أهم شيء. ركبناه والحين كذي ركبت خلاص. لو لاحظتوا على طول ركب، ما سوينا اي مشكلة ولا شيء. نركب الكليب اللي باقي عندنا. اللي هو هذا. الحين نركبه بكل سهولة. ننتبه لا يطيح الكليب داخل، احسن نسوي لنا شيء سيفتي شوية، عشان اذا طاح يكون يطيحني ما يطيح داخل الماكينة ونتورط. كذي ركب. شوف كيف وين عاد، خلينا نوضح لكم. شوفوا ركب في مكانه سيده والفتحة فوق. خلاص نحن كذي جهة واحدة ركبناها. اهم شيء لا تستهينوا بهذا الشيء لما وقت التركيب الكليب، عشان ما يروح في الماكينة. تشوف الماكينة مفتوحة، لاحظوا الماكينة مفتوحة، يعني اي شيء داخل تضطر تفتح ماكينة كامل عشان شيء بسيط اللي هو الكليب. وسبب تبطيل الماكينة لانه استعجلنا. كذي نحن ندخل البستون على الراحات الحين داخل. بس لاحظوا من كل جهة دور مدار تشوفوه. اهم حاجة ان الكليب سيدة راكب، ما في اي مشكلة، ما في شيء عرقلة او شيء. البستن نفسه راكب سيدة عشان هي تركيبة واحدة. هذه الجهة خلصنا، نصور الجهة الثانية. الحين الجهة الثانية لاحظوا كيف نضيف داخل. الحين هو جاهز للتركيب، فقط نركب هذا هني. شوف عادة هو اللي يكون اسهل عشان ما يصير مشكلة لما تركب هذا وقت تحطي فيه آيل، ممكن شوية يعني يساعد. على فكرة في طريقة احترافية للتركيب وكذي، بس راح اشرح لكم ان شاء الله بالمكتوب في وقت ثاني، لان الحر ما يخلي الواحد يعني يشتغل ويجيب الآلات هذه. انا ما موجودة عندي، بس كنت قادر اجيبها من عند احد من اصدقائي. اذا يعني يمكن تابعتوا القناة عندي، رفعت الإحيائي عنده تركيب مكاين سيارات سبورت وكذي، ما شاء الله عنده الاشياء الاحترافية اللي يشتغل بيها. نثبت عشان نحط. خلاص كذي ركب. لو تلاحظوا خلاص راح كامل. الحين نركب الكليب. ركب هذا. طبعا كما قلت لكم ما نستهين في موضوع نحط هذه الخلقة، لأن أي غلطة بسيطة إذا طاحت في الماكينة مشكلة كبيرة، ما مشكلة.
اعذرونا طاح التليفون بسبب الحرارة القوية. اعذرونا طاح التليفون بسبب الحرارة القوية. الحين نركب هذا الكليب. كما وين وصلنا نحن هنا تقريبا. لاحظوا اخواني كذا خلاص الجهة الثانية خلصناها وركبنا الكليب. خلاص الحين ناخذ الفوطة على الراحات. ولاحظوا كذا ركبنا هذه الجهة. خلاص الحين ايش اللي راح نسوي؟ نسكر، نركب البستن في مكانه اللي هو الهيد. راح نركب الهيد، بس ننتبه ونحن نركب الهيد والبستن في مكانه يدخل شوي شوي، ما نضغط عليه بقوة ولا شيء، بالهدوء، هو وحده بيركب كذي. نحن خلصنا تركيبها، بس نسكر الثمان نتات، هذول الثمان النتات الموجودة البلوطات، وكذي خلصنا. وعلى فكرة في القناة موجود كل حاجة ركبناها كيف طريقة تنظيفها. تابعونا طريقة التتيت علشان ما نضغط على البستن ولا الماكينة ولا الهيد نفسه وقت تتيت البلوطات نفسها. الحين نركب النتات هذه. طبعا بعد ما تنظفوهم، يعني خلاص بعد تنظيفهم تركبهم. ابدا لا تركب شيء يكون فيه وسخ او ما منظف او ما مرتب. واخواني دائما حاولوا انكم تحطوا معاكم نوع هذه السبانة، لان من الداخل اللي ورا هذلك ما ممكن تيتها بالسبانة الكبيرة اللي هي هذه. وطريقة التتيت حاولوا انكم تيتوا اول شيء بالايد، بعدين تستخدموا السبانات بالقوة. يعني القوة لازم يكون حرف الاكس، وحاولوا ما تعطوا كامل قوة طاقتكم، يعني يكون شيء يعني موازنة فيه. الحين نبدأ نتيت أول شيء اللي داخل هنا واللي داخل اللي هنا، يعني اللي داخل بين الهيد. أول حاجة نتيت هنا وهنا، يعني اكس يكون مثل الضرب. انتهيت اللي داخل نوقف، انتهيت هذا. خلاص لا تعطي بقوة. انتهيت هني، انتهيت اللي ورا اكس، لازم يكون اكس، لا تعطي قوة، شيء قليل جدا يعني. انتهيت هني، انتهيت هني تحت اللي ورا. كذي خلاص خلصنا من هذا. نبدأ الخطوة اللي ثانية واللي كول هيد. تابعونا طريقة فحصها. خلاص بعد التركيب تضرب هندل اللي هو وتشوف كيف ما في اي صوت تك تك او في مشكلة، ما في. اسمع كذي خلاص، نحن ما عندنا اي مشكلة.
خلاص. الحين ما نقدر نعطي زيادة ونجلس نراويكم كيف الطريقة أكثر لأن لازم يكون في أويل دور مدار الماكينة عشان لا يصير احتكاك وتصير مشكلة. شوفوا اخواني، لاحظوا هني فرق الأحجام، لا تغلطوا في هذا. عادة في كل دراجة يجي 2 طويل والباقي كلهم صغار يجيوا، بس أنا عندي ما أعرف ليش جايوا 4 بس يمكن عشان دراجة ماخذونها مستعملة، فالظاهر ان في غلط تركيبهم او شيء. المهم على العموم في يا 4 يا 2 ما في مشكلة، هي التركيب ترى نفس التركيب، بس تنتبهوا للكبار 2 الاساسيات لازم يركبوا قدام. لاحظوا هذا الاثنين، هذا لازم يكونوا كبار ابدا، ما لا تغلطوا تحطون صغار، والباقي كله ما مشكلة، اي شيء تركبوهم صغار كبار يمشي كل شيء. بس بعلمكم كيف طريقة تتييتهم هم نفسهم، لأنهم من جهتين. لو تلاحظ ما في طريقة تتييتهم، إذا مسكنا هنا بالبكر أو مسكنا بأي شيء بنخرب علينا التريت. تابعونا وشوفوا كيف طريقة تتييتهم وتركيبهم. بس انتبهوا ما يكون في وسخ داخل، إذا في وسخ داخل مشكلة، لازم تنظفه وترجع تتيت. حاولكم تيتوا بالايد الين ما يوقف. شوفوا انا عندي فكر ممكن امسك من هني وتيت، بس انا ما اريد اشمخ هذه، يعني اقدر امسك هذا بعد وتيت وانا متيت، بس ما اريد اشمخه، لان هذا لما بتشمخه ما هالمرة يمكن احتمال بيسلك مشكلة فيه. فنحن نسوي طريقة افضل، اللي هو تحطي نتة واحدة بالقلب مثل ما تشوفوا كيف انا حطيتها، وتجيب نتة الثانية من فوق تيت هذا، وكذي بس حط عليها شوية كذي على الخفيف تثبيت. تيتها بس على الخفيف خلاص، كذا تقدر تدخل النت على راحتك. لاحظت بدون تشمخ وبدون تسوي مشاكل ولا اي مشكلة ولا شيء. قلت حبيت اخبركم هذه المعلومة، وراح اشتغل على كلهم ان شاء الله عشان ما نطول الفيديو، وبرجع لكم. كذي خلاص ما يحتاج زيت، من تشوف خلاص راح ترد داخل انتهى الموضوع. اخر واحد وقلنا بنشارككم فيه خلاص خلصت كلهم انا، الحين باقي اخر واحد. خلاص ركبنا الاول، ركبنا الثاني وانتيته، هم في بعضهم بعض انتيتهم، والحين انتيت هذا داخل. لو تلاحظوا خلاص يدخل داخل. شوفوا دخل كامل خلاص، هذا الصوت دخل كامل، شوفوا هني. بس انتبهوا لا تيتوا بقوة لدرجة انه يعني خلاص، بس من تشوفوا يثقل وثبت خلاص، حتى لو ما داخل ترد داخل كذي. الحين نفتحه كذي، خلصنا تيتناهم كلهم خلاص. كذي جاهز، كلهم تيتناهم وثبتناهم علشان نركب الهيد. الحين راح نرايكم خطوات تركيب اللي هو كول هيد.
كيف طريقة تركيبهم. تتركب عيونك تحت تكون ما فوق، من تحت وانت تركب علشان تشوف وش اللي قاعد يصير تحت.